السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم عروض جديدة وهميزات جداد من عند تخفيضات الريفي. برومو واعر في الاواني، الصراحة عنده اواني، شوفوا التشكيلات كلهم زوينين، ابتداء من هاد البلاطويات. شوفي الشكل ديالهم كيمشي série، ثلاثة ديال البلاطويات ب 70 درهم. شوفوا هاد الطنجره ديال الكسكاس او ديال التفوار ديال غرانيت، تقريبا ديال 10 لتر، الثمن ديالها 400 درهم. وكاين حتى هاد البلاطويات هادو، شوفوا الشكيلات ديالهم شحال زوينين، حتى هادو كيتماشاو ثلاثة ب 70 درهم، حتى هادو ثلاثة ب 70 درهم. الصراحة كلهم زوينين وكلهم راقيين. وهاد المحل ديما كيدير البرومو في الاواني. بالنسبة اللي بغى يتقدى شي حاجة فانا غادي نحط لكم الرابط ديال الصفحة ديالو في صندوق الوصف، تواصلوا معاه. بالنسبة للتوصيل راه كيدير التوصيل لجميع المدن. بالنسبة للاواني عنده الاواني بريستيج، عنده المنظمات، عنده الصراحة كلشي مزيون وكلشي شكيلات ممتازين، بحال هادو المنظمات ديال التقديم. شوفوا الشكيلات كلهم زوينين. كنحاول نشد لكم المحل كامل باش تشوفوا شنو كاين فيه. كوكوتات، الكؤوس، جميع انواع الاواني عنده. كاينين حتى هاد السيريات هادو ديال الطباصل اللي فيهم 36 قطعه. كاين ايضا الاشكال ديال الترموسات كما كتلاحظوا في الصورة. كاين ايضا هاد المنظمات. شكيلات ممتازين الصراحة، شوفوا الشكيلات كي واعرين. كاين حتى الاجهزة الكهربائية حتى هما عندهم. كلشي الصراحة كيحمق مزيون. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like واشتراك القناة باش يوصلكم ديما الجديد. شوفوا هذا السوبيرات بالزليف ديالها حتى هي 36 قطعه. شوف هذا البلاطو هذا الصراحة الشكل ديالو هائل. جاي القاعدة ديالو مراية. كاين هاد الشكل هذا ديال السوبيره. شوف بلاطويات الصراحة الاثمنه ديالهم كلهم زوينين وما غاليينش بزاف. بحال هاد البلاطو ب 20 درهم. كاين ايضا هاد المنظمات. صراحة كلشي مزيون. شوفوا هاد الطويجين ديال الغرانيت. وكاين ايضا هاد ال plat ديال لتقديم البيتزا.